هم اسمائهم تقعد موجودة مع التاريخ. ابن عزيز هذول يقعدوا ليوم القيامة، وراء عندهم كتاب قدك بني هلال لا يقرأوا فيه علينا، مش حديث قول متاع حنك. احكي لنا على اولاد عزيز. ها؟ احكي لنا شوية على اولاد عزيز، شكون هذوما؟ أولاد عزيز. اي. أولاد عزيز يا سيدي الناس كل معناها عارفينهم. هو بورقيبة وقت اللي خذينا الاستقلال وبدا يختم، ها؟ عارفهم بوزيد، عارف أولاد عزيز، معناها الثورات كلها تقوم من هنا، من أولاد عزيز، من علي بن خذاهم وانت جاي. يعني حاج منبركم انتم لهنا بوزيان. اي. انتم ولاد عزيز. اي نعم، نحن ولاد عزيز. نقول كان يبعث في الصبايحيه يلموا له منهم الفلوس من اولاد عزيز من هنا، كيف يعطوهم الفلوس يهزوهم يعرضوا لهم يفكوها لهم. شكون اللي يفكوها لهم؟ ها؟ شكون يفكوا في الفلوس؟ ولاد عزيز يفكوهم لك الحراس بتاعين البي. يعطوا لها الفلوس ويعرضوا لها يفكوها لها. يفكوها لهم. البي معناها جمل لهم شوقة كبيرة. نحن نتكلموا حاج، نتكلموا على الجباية. نعم. على الجباية الضرائب. أي. اللي يجيك يجوا يهزوها من عند ولاد عزيز. من عند الاهالي. واضح. أي. كمل الباقي. كيف فكوها لهم جاء البي بيديه، البيد بيدو البي خرج من غادي ومعاه جوقة كبيرة وروح لهم. وين مشى؟ روح لصانوش. هذاك اولاد عزيز من هنا من المزونة وهاي جاي الجبل بتاع المزونة وبرا حتى الاولاد شريط عقد قفصة، هذول كل اولاد عزيز. كبات في بيت ركبوا له خطة البي. اش قالوا؟ جابوا نسوين يغنوا. اش يقولوا؟ يقولوا نجع اولاد عزيز غرب ليه ادريس وما يحملش الذل، مبلحق يا البي الطحان طمع تو تهز البل. كي سمع الحديث هذا البي روح بلاش، هو وقت الجوقة متاعته، فهمتني؟ قعدوا الثورات معناها الاولاد عزيز والثورات كل منهم هم، فهمتي؟ هكا هو هذول اولاد عزيز منين؟ يعني نجم نقولوا اللي ولاد عزيز يعني كانوا اشداء وهكا ورجال بلغتنا نحن، يعني مقدمين. نتاع قتال ونتاع من سلالة من سلالة بني هلال. حقانيين معناتها، يعني نحن نقولوا شجعان.